بسم الله على بركة الله. السؤال يقول: Calculer les primitives suivantes en utilisant l'intégration par partie. قبل ما نبداو في حل الأمثلة خصنا نعرفوا متى نستعملوا الانتجراسيون par partie. حنا عادة الأمثلة التي نتطرق إليها تكون مكتوبة من هذا الشكل، تكون مثلا مكتوبة من هذا الشكل، الانتجرال تاع U بريم في U، أو مثلا الانتجرال تاع U بريم على U، أو مثلا الانتجرال تاع U بريم في اكسبوننسيال U وما غير ذلك. هذه الأمثلة حنا نعرفوا بكل سهولة طريقة الحل تاعها، مجرد قوانين بسيطة تحفظ ونطبقوها. ولكن الانتجراسيون بار بارتي اللي هي اي بي بي غالبا ما تكون مكتوبة من هذا الشكل. الانتجراسيون بار بارتي تكون مكتوبة من هذا الشكل، U في V بريم، بحيث الU دالة لوحدها، والفي بريم هي مشتقة لدالة، ولكن ماشي مشتقة تاع الدالة U، مشتقة دالة أخرى. إذا في هذه الحالة ما نقدروش نطبقوا القوانين اللي رانا حافظينهم مباشرة. الحل غادي يكون بالطريقة الآتية: كي تكون عندنا دالة مكتوبة يعطونا دالة مكتوبة من هذا الشكل U في في بريم، وقلنا نديرو التكامل تاعها، راح تساوي أولا الدالة اللي رايح نفرضوها U رايحين نديرو المشتقة تاعها دي او بمعنى او بريم، نديرو لها المشتقة تاعها. والدالة اللي غادي نفرضوها في بريم ولا نكتبو دي في، غادي نديرو الدالة الأصلية تاعها. داكور. إذن وكيفاه راح نديرو او في في تساوي، إذن التكامل تاع او في في بريم يساوي او في في ناقص التكامل تاع في الدي او، في الدي او. يبقى لنا مشكل واحد، هو شكون هي اللي رايحين نخيروها او، شكون هي اللي رايحين نخيروها المشتقة دي في، وهذا نطرقوا اليه في الامثله ان شاء الله دوك نعرفوا كيف. نبداو في المثال الاول. عندنا الانتجرال تاع اكس سينوس اكس دي اكس. قلنا اول حاجه نديروها هي غادي نفرضوا من بين هادو زوج، واحده نفرضوها او، واحده نفرضوها دي في اي المشتقه. كيفاش رايحين ندير؟ في هذه الحاله عندي واحد الكلمه اللي تخليني نعرف وين هالدالة اللي راح نخيرها، هي او، واللي هي البس بمعنى الار نقصدو بها الارك طونجونت، ارك سينوس، ارك كوسينوس. الال هي الالان واللوغاريتم، البي هي البولينوم، الاو هي الاكسبونونسيال، والاس سينوس كوسينوس طونجونت. حنا في المثال تاعنا عندنا اكس سينوس اكس. الاكس راهي بمثابة بولينوم دالة كثير حدود، والسينوس اكس هي الدوال المثلثية. في لو مو الباس عندنا البي قبل الاس، دونك شكون اللي غادي نفرضها او هي اكس. بويسك فرضت الاو هي اكس، قلنا ندير لا ديريفي تاعها دي او، المشتقة تاع الاكس هي دي اكس، تعطيني واحد هي اللي هي دي اكس. دونك مادام فرضت الاكس هي او، اللي غادي نفرضها المشتقة هي سينوس اكس. الدالة الأصلية تاعها كيفاش؟ بالك كان اللي ما يعرفش نديرو باه نعرفو الدالة الأصلية تاع سينوس اكس. نرسمو الدائرة المثلثية اللي نعرفوها كاع، الدائرة المثلثية. عندي هذا الخط تاع السينوس وهذا تاع الكوسينوس. هنا عندي ناقص كوسينوس اكس، عندي ناقص كوسينوس، هنا عندي السينوس، وهنا عندي الكوسينوس، وهنا عندي موان سينوس. هنا راهي عندي قلنا شفرة لا ديريفي هي سينوس اكس، الدالة الأصلية تاعها هي. كيفاه ندير نعرف؟ هنايا نفس عقارب بالساعة تعطيني المشتقة، هذه كيفاه نقرا فيها؟ تعطيني المشتقة، وعكس عقارب الساعة تعطيني التكامل، وانا راني نحوس التكامل تاع سينوس اكس، دونك نقرا عكس عقارب الساعة. دونك الانتجرال تاع سينوس اكس هو ناقص كوسينوس اكس. دونك نجي لهنايا في اتيغال قلنا موان كوسينوس اكس. دونك بويسك درت هادو سي بون، شغل الحل كمل. قلنا نديرو؟ غادي تولي لي اي ان تساوي الانتجرال تاع اكس سينوس اكس دي اكس يساوي، قلنا نديرو او في في، نبدو هكا او في في. دونك عندك اكس في ناقص كوسينوس اكس اللي هي ناقص اكس كوسينوس اكس، وما عادش نديرو الفي في الدي او، بصح نديرو هاد الناقص تاع القانون، ناقص تاع الانتجرال تاع في في الدي او ناقص
كوسينوس إكس دي إكس. هذا الناقص مع هذا الناقص غادي نخرجوها تعطيني زائد، نحطها هنا. دونك هنا تساوي ناقص إكس كوسينوس إكس. قلنا هذا الزائد من جات الناقص تاع هادي مع هادي راه كاينه ضرب. دروك بقات لي الانتجرال تاع كوسينوس إكس. الناقص راحت. واش قلنا في الدائرة المثلثية؟ عندي الانتجرال تاع كوسينوس إكس، ها هي الكوسينوس. الدالة الأصلية تاعها هي السينوس. دونك سينوس إكس زائد ثابت سي، وهذا هو الحل. سينوس إكس ها هي ناقص إكس كوسينوس إكس ناقص إكس كوسينوس إكس زائد الثابت. المثال الثاني عندنا إي دو تساوي الانتجرال تاع أرك سينوس إكس دي إكس. أول حاجة نديروها قلنا نفرضو دالة أو، والثانية نفرضوها المشتقة. هنا رانا نشوفو عندنا غير أرك سينوس إكس، لا عندنا أرك سينوس إكس مضروبة في دي إكس. وحنا شو قلنا كون تبعو لو مون تاع ألباس. دونك شا غادي نديرو ندو الأ قلنا هما الأرك طونجونت أرك سينوس أرك كوسينوس. دونك شا غادي ندير الأرك سينوس إكس. علاه؟ باسكو نعرف لا ديريفي تاعها ساهلة. أرك سينوس إكس بويسك ديت هادي هي أو دي في بقالي دي إكس. دونك دي في هي دي إكس. مادام المشتقة هي دي إكس سيتادير عدد ثابت كونستون، الدالة الأصلية تاعها هي إكس، نعرفوها في هي إكس. والمشتقة تاع أرك سينوس إكس نكونو حافظينها واللي هي دي إكس على لاغاسين تاع واحد ناقص إكس أو كاري. واحد على لاغاسين واحد ناقص إكس أو كاري دي إكس بيان سور. سي بون بويسك عرفت شكون هي الأو عرفت شكون هي دي في. الأو درتلها لا ديريفي تاعها والدي في درنالها الدالة الأصلية تاعها. إي دو تساوي الانتجرال تاع أرك سينوس إكس دي إكس يساوي قلنا شنديرو أو فوا في. أو فوا في هذه أول حاجة اللي هي دروك تعطيني إكس أرك سينوس إكس ناقص تاع القانون في الانتجرال تاع ماذا؟ تاع في في دي أو اللي غادي تعطيني إكس دي إكس على لاغاسين تاع واحد ناقص إكس أو كاري. سي بون في دي أو إكس دي إكس على لاغاسين واحد ناقص إكس أو كاري. دروك هادي كيف رايحين نديرو الدالة الأصلية تاعها؟ حنا شا نعرفو؟ حنا أول حاجة كي تكون عندي دالة مكتوبة من هذا الشكل ونشوف لاغاسين راهي في المقام ديريكتومون نروح نخمم اسكو راهي مكتوبة من هذا الشكل. الانتجرال تاع او بريم على لاغاسين او الا لقيتها من هذا الشكل دونك سي بون. الدالة الأصلية تاع او بريم على لاغاسين او هي هي 2 في لاغاسين او. نشوف باه نتحقق شندير نشتق اللي راه داخل الجذر. عندي واحد ناقص اكس أس 2 تعطيني ناقص 2 اكس. وانا في البسط شرا عندي انا عندي غير اكس. اسكو راه عندي ناقص 2 اكس؟ لا. دونك باه نردها مكتوبة من الشكل او بريم على لاغاسين او شندير خاصني هنايا موان دو. بصح اسكو عندي الحق نزيد موان دو؟ الا زدت هنا موان دو دونك يليق لي تاني نقسم على 2 على ناقص 2. هذا الناقص اللي راه تحت غادي نخرجها برا ويولي زائد. اسكو مفهومه؟ ما درت والو. قلنا اول حاجه خاصني ندير خاصني نلقاها مكتوبه من الشكل او بريم على لاغاسين او. كي نشتق ما بداخل الجذر شا تعطيني ناقص 2 اكس. اسكو انا عندي ناقص 2 اكس؟ لا عندي غير اكس. شا خاصني موان دو. زدت موان دو درتها هذه موان دو. بويسك درت موان دو غادي نقسم تاني على موان دو باسكو ما عنديش الحق نزيد موان دو غير في البسط. الموان دو هذا مع الموان اللي كان برا يعطيني يولي بلوس. دونك اي دو شا تساوي لنا اكس ارك سينوس اكس. عندي هنا زائد غادي نخرج هاد الواحد على 2. هاد الاثنين اللي راهي في المقام غادي نخرجها تولي لي 1 على 2 في الانتجرال تاع ناقص 2 اكس دي اكس على لاغاسين 1 ناقص اكس او كاري. اسكو دروك راهي مكتوبة من الشكل او بريم على لاغاسين او؟ واه باسكو كي نشتقو هادي تعطيني هادي او بريم على لاغاسين او. وهذه قلنا المشتقة الدالة الأصلية تاعها نعرفوها تعطيني 2 لاغاسين او 2 فوا لاغاسين او. دونك اي دو شا تساوي تعطيني اكس ارك سينوس اكس زائد 1 على 2 في ماذا؟ في 2 في جذر او. الاو هو شكون هنا؟ هو 1 ناقص اكس او كاري. هذا الدو مع هذا الدو تروح شا تولي لنا اي دو تساوي اكس ارك سينوس
x 2 مع 2 راح دونك سي بون شبقات لي بلس لا racine تاع 1 moins x au carré بلس الكونستانت تاع بي 9.